هلو بنات، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله زينين. مساء الخير، مساء العافية. رجعت لكم بهذا الفيديو، اتمنى يعجبكم، واذا عجبكم لا تنسوني من الاشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد انا انزله. واذا حبيتوا الفيديو ضغطوا لي لايك. وهنا بلشنا فيديونا من العصر، يعني روتين مسائي. مثل ما تشوفون بلشنا بالحديقة. هنا جاي اشوفكم، بدأ يطلع الزرع اللي زرعناه، اكيد بعد ما مطرت عليه. وهنا الجو كنا مغيم. المهم هاي الايام كلها مطر، ومطر خير ان شاء الله. وهذه محمية مال طيور، هيك سوالف ما اعرف شنو اسمها، مالت زوجي، فاجيت اشوفها لكم، شوفتكم اياها شلون من الخارج. وهنا دخلنا، طيور الحب مخلين بيها، ما اعرف شنو والله ما اعرف انا لهيك سوالف، فقلت خل اصورها واشوفها للبنات. كلش حلو شكلهن ولطيف، واصواتهن هم كلش حلوة. زوجي ابو فاطمة يحب هيك سوالف، دوم يجيب هيك سوالف، فجاي اشوفها لكم. وهاي طبعا هو سواها بايده، هاي كلها هو سواها، اذا هو سواهن بايده وصبغهن، وبعد مثل ما تشوفون. فالمهم هنا، جونا ضيوف، فقمنا على السريع ما نلحق. شنو سوينا؟ قلنا نجيب عشاء جاهز. بالبداية طبخنا تمن، وهنا اجيت غسلت الخضرة ونقعتها، بالبداية نقعتها وخليتها تنقع. وهنا وصلت الامدادات، جابونا بيبسي وفاكهة، وجابونا دجاج شوي، بس طبخنا تمن. هنا 3 دجاجات، وأكيد وياهن، الزلاطة وهاي السوالف، وياهن. وهذا صمون، يجي ويا الدجاج، أو ما أعرف مشترينه والله ما أعرف. المهم هنا، كل شوي أجي أشوف التمن، وهنا أنا أصلا ما جاي أشوفن شي، أنتم شلون تشوفون؟ هنا، جيت، خليت الكاميرا منا وقفتها على مود شنو، يبين عندي التمن. المهم هنا بدينا نحضر، حضرت العنب وخليت مرق عندنا، مخليتها طاسات، وهنا الماي والصمون أكيد، وجهزت، كل شي مثل ما جاي تشوفون. وشوفوا هوست المطبخ، هاي يم انتم هيجي من يجولكم خطار، وأكيد، كل الهلا بيهم. فهنا بدينا نحضر، صبينا، وهنا أكيد السفرة مالتنا حضرناها وصبيناها، وبدأوا يجتمعون على الأكل، كنا قعدنا سوا وسهمنا وسهمكم العافية، وألف عافية على الأكل. وهنا بعد ما خلصنا أكيد لازم شاي، قمت سويت شاي، شلون شاي؟ شاي مهيل وكلش طيب طلع. المهم هنا اجيت اصبن بعد ما خلصنا الهوسة وغسل المواعين وهاي الهوسة، اجينا نصب الشاي. وبنات جبت لكم فرصة مال عمل وانتم قاعدين بالبيت، اللي حابة تنضم وعندها فراغ، انا وحدة من الناس انضميت الها، راح اترك لكم رابط جروب وتنضمون ويانا اللي حابة تنضم. ما راح اسولف هنا تفاصيل، انضموا وانتم تفتهمون كل شيء. فهنا اقول لكم خلص فيديونا لهذا اليوم، التقيكم في فيديو قادم مع الف سلامة، باي باي.